اليوم. والله زعجتني عليك، بس يلا افردها اخي، خلص مو معك. اذا ما رح تفردها بدي اراكا ما رح تفردها. وهلا يا رمانة، هلا هلا يا رمانة، الحلوة زعلانة، الحلوة زعلانة، ايوه هلا يا رمانة، هلا هلا يا رمانة، هلا حلوة زعلانة. كرمو يلا صوتكم واصل لبرا. لك على راسي الشباب، دخيل ربكم معلم، استلطلت لكم على محل عامل اوفرات، لك شي بياخذ العقل. لك يا زلمة يحرق حريشك، قول السلام عليكم. يا اخي هالزلمه والله بحسه مو معاشر احيانا. لك شو هلا انت سلام وشو معاشر؟ عم اقول لك استلطلت لكم على محل لك بيعمل اوفرات يا زلمة بتاخذ العقل. لك علبة المرتديلا بدرهم، البازاليا بدرهم، لك المكدوس، اي شيء بيخطر على بالك بدرهم. لك هذا بنوفر فيه شيء مو بالعقل. اوف اوف يفضح حريشك، لك يا زلمة من وين جايبهم؟ والله شيء ما بتصدق. غريبة مو والله غريبة. لا في إنا، في إنا والله. لك شو إنا ما إنا يا زلمة، اغراض مثل الذهب، شوف الزحمة عنده، يعني والله اذا استلطنا عليه طول الشهر ايه بنوفر منيح يا شباب. اوف لك اب كرمو، الله يهديك يا رب، لك مالك منتبه على ال expire تبع التاريخ؟ يا اخي هي بتكون بجوز near expire، يعني هلا بتخلص من لك لا يا اخي ليك مكتوبة finish expire، يعني تاريخ منتهي. لا لك يا زلمة انتم بتصدقوا هالحكي هذا؟ لك احط بالخرج. لك تواريخ هي، لك اب كرمو تواريخ، لك ليش حاطينها يا زلمة؟ بلشنا شو حط بالخرج؟ لك اقسم بالله مرة اشتغلت بجرمانة ببزورية الاكرام قبل دوار الرئيس على اليمين، معلم كان يبيع علب السردين والطون منتهية الصلاحية، كان يشيل هيك بالسبيتر التواريخ ويحط تواريخ جديدة، لك والناس كانت تشتري وما حدا يأثر فيها. لك احط بالخرج. لا نعم. والله حاسك كثير مبالغ يعني. انا ما في شيء من هالشيء وعم بالغ، لك مثل ما عم قلكم يا زلمة، شبكن ولو، لك احط بالخرج. اب كرمو بسمتك بسمتك اكيد ما بصير علينا شيء. الله يصبرك يا روح، لك شو بده يصير؟ بس شو بده يصير مشان الله؟ حط بالخرج ولو. خلص معلم، اتكلنا على رب العباد، معناتها وحنقول يا رب. انا قايم مساوي لقمتين. يا الله يكرمك، والله والله خورتني. سلامتك سلامتك. بس ما تكونوا واعي. جيب له مسند احب النبي يا زلمة، والله ظهري انقرف. وانا قايم اعمل لي تمين وليفه. سلم دياتك يا ابو البيش، يا والله شي ناهي يا سيدي، والله على عيني، الله يعطيك العافية. يا زلمة اكلت اكل اكلت اكل، قسما بالله لانفزرت والله. البركة بأب كرمو. لك صحة وهنا. يا اخي خلينا اياك، يخلينا اياك سيدنا. لك بس يا شباب اللي استغربته كيف طعمة الاكل هيك طيبة وخالصة مدته؟ والله اول مرة بيمرق على راسي انا هيك اكل منتهية صلاحيته وطعمته على عيني. اخي مثل ما قال لك ابو كرمو، قال لك حط بالخرج اخي بالنار. أيوة. والبهار كله بيمشي، الله وكيلك. بالله يقوم سوي لنا كاسة شاي، الله يوفقك. بس بشرفي يا شباب، لك هالمرتديلا اللي اكلناها اطيب من اللي بنجيبها بالعادة، لك يعني وهيك طيبة وبتشهي، وما بعرف انه منتهية مدتها، بس كثير على عيني. لا يا سيدي، المهم الواحد يوفر له 400 500 درهم كل شهر وخلص، لا تدقق، حط بالخرج. شو رايكم نسوي لكم اكله حلو معلق خالصة مدتها؟ حدك زي الله لا يوفقك، مصاريني عم تتقطع. يا الله دخيل امي مصاريني. اخ دخيلكم معدتي، دخيلكم معدتي، يخرب بيتك يا ابو كرمو. لك ابو كرمو استكبت. لك بشار، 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 عم تموتوا مثل ما عم بموت يا كلاب.